امسك هذا امسك. انتبه قبر है इसके पाँव न रखें साइड से होके قبر है बच के قبر هذا انتبه قبر هذا ها لا بأس كلنا هذا مصيرنا छोटा टुकड़ा दे इसको टुकड़ा दे छोटा अभी तोड़ेगा टुकड़ा كسر واحد من الاثنين ودخله في الجوانب. ايوه بارك الله فيك. لا وكل ديار لها طريقتها. المهم الله يجعلها روضة من رياض الجنة. اي نعم. القبر اشكال والوان بس المهم انه